عليكم السلام. أهلا وسهلا بكم أحبتي في برنامجكم لحظات قرآنية، وهذه الحلقة رقم 654. ونبدأ بقى بحكاية صلاة السنة اللي هي عملوها صلاة للنبي. أنت بتصلي لربنا وبعدين بتصلي للنبي، وسموا صلاة اللي هي بتصلي عبادة للنبي سموها صلاة السنة. وابتدوا بقى يحافظوا على، حتى بعض الناس يهتموا بصلاة السنة أكثر ما يهتموا بصلاة الفرض لربنا سبحانه وتعالى. واحنا قلنا ان السابقين من المهاجرين والانصار المذكورين في سورة التوبة، ده كلام ربنا، معنى كده ان هم كانوا يحافظون ليس فقط على الصلاة خشوعا وتقوى، وانما كانوا ايضا يقيمون الليل في صلاة نوافل وفي تسبيح وفي تفكر وذكر الله سبحانه وتعالى الى اخره. لكن بقى التاريخ له وضع تاني، بمعنى ان التاريخ بيذكر المشهورين، والمشهورين دول بقى يعني لن يصلوا الى الشهرة الا باعمال بقى حربية وسياسية الى اخره. وعشان خاطر اعمال حربية وسياسية معنى كده ان في ظلم، ومع كده ان التاريخ بقى المؤرخين معجبين باولئك الناس، فيبتدوا يعني يضيفون اليهم صفات حلوة. فمن ضمن الصفات الحلوة ان هو الناس كانوا بيصلوا كويس قوي. طب هو هيصلي كويس قوي ازاي؟ يعني حتى لو كانوا، احنا طبعا قلنا ان هم كانوا بيحافظوا على الصلاة شكلا، ويتخذون منها أداة للظلم، يعني تنهاهم صلاتهم عن الفعل والمنكر، لكن لا، بتأمرهم بالفحشاء والمنكر. احنا عشنا حلقات طويلة بهذا، اعتقد انها يعني اغاضت اناسا كثيرين. لكن احنا بنتحدث هنا برضو عن صلاة السنة بقى، مش صلاة الفرض. فاحنا عندنا نوعين. نوع اللي هم من القادة اللي وصفوهم بقيام الليل والصلوات الزيادة اللي هي السنة، وكنوع من أنواع يعني جبر يعني يعني نوع من أنواع الدفاع الضمني عن ما فعلوه من آثام. يعني مثلا الأحنف بن قيس زعيم بني تميم وأحد رؤوس الفتنة في بداية العصر الأموي، يقول لك عنه كان يقضي الليل في الصلاة، ولك كانت عامة صلاة الأحنف في الليل. وابن عون واحد تاني يقول كان 7 من القرآن يقرأ كل ليلة، فإذا ما قرأ الليلة أتمه ومش عارف ايه. وأبا صخر الأيلي كان يجمع بين الصلاة والبكاء ليلا، كان يصلي ليلة أجمع ويبكي. طيب ده واحد مثلا بيصلي الليل ويقعد يبكي، ايه اللي عرف الناس؟ لكن طبعا ده كليته عبارة عن ايه؟ اسناد مناقب، وان الناس دي كانت بتتظاهر بهذا. وعشان خاطر كده هنخش في الموضوع الثاني اللي هم الخوارج، الذين كانوا يعني يقومون الليل قراءة وصلاة وسجودا، وبعدين بالنهار يقتلوا الناس، يقتلون الجميع حتى الأطفال، حتى يبقرون بطون النساء. يعني هنا بقى كانوا بيسموه القراء يعني، وموجود عنهم هنا بقى يعني سماهم في وجوههم من أثر السجود. لكن ده كله وسيلة عشان خاطر تبرر لهم الاعتداء الآثم على المسالمين. فاحنا عندنا هنا بقى في حكاية النوافل، اما ان انت المؤرخين يذكرون بعض الناس بمناقب، منها ان هو بيقوم الليل الى اخره. وطبعا طالما ان هو ذكر من المؤرخين مع كده الرجل اصبح مشهور، فالمفروض العبادة دي المفروض انها سرية يا اخوانا. يعني انت تقوم بالليل بينك وبين ربنا، ايه اللي يعرف الناس ويذكر لغايه لما يصل الى المؤرخ ويذكر هذا الا اذا كنت انت بقى بتتاجر بهذا؟ فده نوع. النوع الثاني بقى اللي هو واحد فعلا يقوم الليل، فعلا يصلي ويقرأ القرآن
وبعدين يطلع على الناس يقتل في الناس في الشوارع، الخوارج. وده طبعا الخوارج دول ماشي على اثارهم لغايه دلوقتي، داعش وغيرها وغيرها. تلاقي بتوع داعش مثلا يصلي، يمكن بالليل يصلي تمام تمام ويقرأ القرآن، وبعد كده يقتل في الناس. وشفنا او يعني على النت ان واحد من داعش بيقرأ القرآن وبعدين يغتصب واحدة من الأيزيديات ويشرح لها ان ده اسلام، يعني يقول الله اكبر. فعندنا نوعين في حكاية السنن او النوافل، يعني استغفر الله العظيم، السنن اللي هم بيعملوها. اما واحد يتظاهر بهذا الى ان يصل خبره الى المؤرخين ويذكروه، او جماعة الخوارج ومن يسير عن نهجهم حتى الان، اللي هو يبتدي يقوم الليل ويصلي ويذكر ويقرأ القرآن، وبعدين يستحل قتل الأبرياء. وظهر بقى في العصر العباسي نوع جديد عرضنا له في القسم الخاص بالدراسات التاريخية في موقعنا، اللي هم البكاؤون. الوضع ايه؟ ان كان في العصر الاموي كان في ضغط شديد، والحجاج يوسف قتل معرفش كام، وزياد بن ابي قتل معرفش كام، عبد الله بن زياد قتل كام، وخالد القصري قتل كام، يعني قتل شديد. فضغط ده كله وكل الثورات اللي قامت عوملت بمنتهى القسوة من الأمويين. فالجماعة اللي كانوا عايزين لهم أمل في الإصلاح لم يحدث. وبعدين بعد كده جت الدولة العباسية وقرأت على الأمويين، وبدت بشعار بقى رضا من آل محمد وإقرار العدل، وعملوا بقى ان هو ده المهدي المنتظر اللي جاي. فالناس تعشموا خيرا، وبان فوجئوا بقى بأن الدولة العباسية، الخلفاء العباسيين، أول واحد مش سفاح كده يعني. وبعد كده أبو جعفر المنصور، لقوا أن الدولة العباسية أشد قسوة وأشد غلظة من الأمويين. الأمويين كانوا بيقتلوا ومش يعني مش هم عندهم يجيبوا فتوى، لكن العباسيين عندهم فقهاء يعملوا لهم الفتاوى اللي هم عايزين ويطبقونها. يعني الأمويين كانوا يقتلون، يعني يستعملون قانون القوة. العباسيين يستعملون قوة القانون، بس القانون هو اللي بيعملهم الفقهاء بتوعهم. فناس الطيبين المثقفين الغلابة أصابتهم في العصر العباسي الأول، أصابهم نوع من أنواع الوسواس القهري، وجدت حالة من البكاء أنا رصصتها في بحث عن البكائين. يقعد طول الليل يعيط، وجعل هذا البكاء شعيرة دينية. ولك فلان قاعد طول الليل يبكي، وأصبح بقى أنه هو طول الليل عمال بيبكي وتنافس في هذا، واحد بيبكي مش عارف كام، واحد بيبكي أكتر منه كام، واحد بيبكي وكذا، وطبعا تجيله منامات، ودخلنا بقى في دهاليز شيطانية. فيبقى احنا عندنا أنواع من أنواع السنن، مناقب تضاف إلى الجبابرة. يقول لك مثلا عبد الله بن الزبير هو بيصلي مش عارف حصل له ايه ولا يلتفت في صلاته، وده راجل فاسق عبد الله بن الزبير ده. او الجماعة الخوارج اللي هم بيستخدموا قيام الليل ويعني المبالغة في العبادة لاستحلال قتل الناس، وبعد كده الناس الغلابة اللي هم قعدوا يبكوا إلى آخره. ولا يزال حتى الآن، لا يزال حتى الآن حكاية المبالغة في السنن أو السنة، إما يصلوها للنبي، يستخدمونها لأغراض تجارية في الاحتراف الديني، في التدين السطحي إلى آخره. وبعدين طبعا بالنسبة للصلاة المفروضة يعني يستخدمونها أيضا برضو في استحلال الحرام وفي التجارة بالدين.
يعني لا جديد تحت الشمس. أهلا وسهلا بكم أحبتي برنامجكم العظات القرآنية وفي قناة أهل القرآن وفي موقع أهل القرآن. لا تنسوا المشاركة بشير ولايك، وعليكم السلام.